طفل بيبص اللبن بتاع الست العجوزه وبيفضيه في الكوبايه وبيطلع يجري. ساعتها بتشوف الست العجوزه وبتيجي وراه، بس بتتعب وبتقع على الارض، فبيروح الطفل عشان يساعدها. وبعد ما بتقوم بتطلع ان هي كانت بتمثل عشان تقفشه، وبتتصل بالبوليس وبتقول في حرامي هنا، وهي ماسكاه طفل بيقطع التيشيرت بالمقص وبيطلع يجري، وبتبص وبتلاقي ان هو قطع التيشيرت وهرب. فبتلاقي اللبن على الارض وبتروح ورا اللبن عشان تعرف مكانه، والولد بيدي اللبن لاخته وبيقول لها خدي اشربيه، فالست بتروح له وبتمسكه. وساعتها بتشوف اخته الصغيره بتشرب لبن وبتقول انت عملت كده ليه؟ وبيقول عشان هي جعانه وما كلتش من امبارح. وبتقول له امك فين؟ وبيقول لها ماتت من سنه. فبتقرر تتبناهم وتقعدهم في بيتها، وبتلاقي الولد ماسك سلسله ذهب وبتحسب انه بيسرقها، وهي بتزعق له، بتتعب وبيغمى عليها. وبعد شويه الدكتور بيعالجها. اول ما بتصحى بيقول لها انت كان عندك نوبه قلبيه ولازم تشكر الولد الصغير عشان هو اللي اتصل بالاسعاف وانقذك. وبتقول له لا ده حرامي سرق الذهب بتاعي. وبيقول لها لا الصوره اللي في السلسله بتاعتك دي صوره امي. وبتستغرب جدا وبتقول له يا عمرها ما قالت لي انها عندها عيال. وبوريها السلسله اللي معاها وعليها صوره امه. ساعتها بتعرف بالصدفه ان دول احفادها وبتقرر تتبناهم.